باذن الله تعالى، باذن الله. بارطاجيو عافاكم، ردوا بالكم. شنو هادشي ولينا كنعيشوا فيه عباد الله؟ عرفتي كلشي في الدار مصدوم، ما فهمنا والو. كنت في اسبانيا، ما عليا ما بيا، دخلت لواحد المحل صلايات بواحد الثمن رهيب اللي هو 4 اورو. شريت انا جوج، حطيتهم عندي في الدار. كنت هاد المرة باغا نهبط للمغرب. فيهم واحد ال qualité اللي واعره، ما كتشوفوا مغلفه واحد الدرجة ما يمكنش، وعرفتي مهبره. وكنقول كيفاش انا صلايه ب 800 ريال اللي هي 40 درهم بالدرهم، اللي هي 40 درهم مغربيه. قلت هاد الصباح هذا كنت فاجئ، الاخت ديالي جات تصلي، سالات الصلاة ديالها، قالت لك ساليت الصلاه، بقيت ساهيه بحال ما هكا، صافي سلمت ساليت. بزاف ديال الناس عايشين بدون ما يردوا البال الحياة ديالهم كيفاش دايره. اما باش نصلي على صلايه وفيها هاد العجب، هذا عصر راه ولا كيخلع، راه ولا كيخلع. كاين الناس اللي ولات غا عايشه وصافي بدون. واخويا اخرى غاموت، واخا تبني العمارات، واخا تبني القصوره، ديري الدب من هنا حتى لهنا، كتموتي كتحط، يبدا الحساب في ديك الليلة اللي غيدفنوك وتزيدي. يعني الانسان يعرف راسو مع من كيعيش. هادشي ماشي كنقول لكم هو انني زعما انا ملاك، انا راني ملاك نازل من السما وهادي. الحمد لله بيني وبين الله كنعرف شنو كندير. كل واحد حر في حياته، كل واحد والضمير ديالو. ها الراس هادي مول اللحية ديالو، ها العوينات ديالو، وهادو القرون ديال الجناب. لا حول ولا قوة دايرين الا واحد بالله. الزواق، وشوفوا كي دوروا به بزاف ديال الوريضات باش ما نديو ما نجيبو. وديال العراوشه هكا باش الانسان ما يدي ما يجيب. باش ملي تكوني تصلي ما ترديش البال بان الصلايه فيها صوره الشيطان. ها هو. شحال واضح. شحال واضح هنايا خوتي، شوفوا ها هو، ها هو النيف ديالو هو هذا، ها هو عينيه، وها هو القرن. غادي تركعوا وتصلي لله سبحانه وتعالى. شوف صليتك اشنو فيها. شوفوها، شوفوا وجهو كي دايرة. ها هما، شوف كي تندير له تيولي خنزر فيا. ها شوفوا كي ولا وجهو. ها انتم شو غادي كيخياب. ها هو هذا غندير لامك انا، ها غنتقب لامك هاد العيني. ها هو سوف اغلبك باذن الله تعالى، باذن الله. بارطاجيو عافاكم.